الو، نعم. سلام عليكم. سلام وهلا، منو؟ شلونك اخوي العزيز؟ الله يعافيك، منو؟ احنا شركة اثير، اللي يربح ويانا نعطيه 1,000,000 دينار، واجا رقمك على يعني بالحاسبة. اخوي، الساعة الحين ب 12، فوق 12. شركة اثير؟ منين انت؟ منو من شركة اثير؟ حبيب، ما تعرفني؟ احنا عندنا سؤالين، اذا عرفت انت تربح 1,000,000 دينار. اذا به مليون اقعد للصبح. شنو هذا سؤالكم؟ اكو شيء يمشي بالشارع له اربع تايرات وله اثنين ضويات من قدام، شنو هو؟ طيح حظك على السؤال، معروف هذا، سيارة. لا يعني مو سيارة، ما قلت لنا سيارة. ميتسوبوشي، سوبر، برازيلي. الا حديد. اي، الا تحديد. زين، اخر سؤال، اذا عرفته راح نعطيك 2,000,000. شنو هذا السؤال؟ اكو شيء يمشي بالشارع له تايرات اثنين، شنو هو؟ وكان واحد اضرط من الثاني، هذا غير ماطور. لا، انا خسرت، ما قلت لنا ماطور جاوة، ماطور ايراني، ماطور فنلندي. زين خوش، راح اقول له، اسمع اسمع، اي ما راح اسمع، اقول لك راح اسالك سؤال، اذا عرفته انطيك 2,000,000، حرام الله تقدر الشركه انطيك اياهن، لو بيع اشياء ينطيك اياهن. شنو هو؟ اكو شيء جوا صره ما له حرمه، هيك بشبير، ابوه شق، شنو؟ معروفة، اي شنو؟ معروفة، اقول لك اي شنو؟ ادري شنو؟ كس. لا خالي، غلطت، ما قلت انك السمه كس خالتك، وانت خسرت ويانا. مشكور حبيبي.